الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. من يرى في المنام أن هناك خبز ساخن وكان يأكله علامة على الرزق والأموال الوفيرة التي يحصل عليها الأيام القادمة، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أن هناك خبز ساخن في المنام علامة أنها ستلد بالسلامة وترزق بمولود ذكر، والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة أنها تتناول الخبز الساخن في المنام علامة على حملها القريب بطفل ذكر، والله أعلم. رؤية الخبز الساخن بشكل عام علامة على الخير القادم لصاحب الرؤيا بشكل كبير، والله أعلم. من يرى في المنام أن هناك امرأة تقوم بخبز الخبز علامة على الرزق الحلال الذي يحصل عليه صاحب الرؤيا الأيام القادمة. حلم امرأة تخبز في المنام تكون إشارة على التخلص من الصعوبات التي توجد في حياة صاحب الرؤيا هذه الأيام، والله أعلم. رؤية الشاب أن هناك امرأة تقوم بالخبز في المنام علامة على الخير والرزق والبركة الآتيان لصاحب الرؤيا في الحياة. رؤية المرأة المتزوجة أن هناك امرأة تقوم بالخبز علامة على تخلصها من المتاعب التي كانت في حياتها. من يرى في المنام أنه رد الخبز علامة على الكرب الشديد الذي يعيش فيه صاحب الرؤيا بسبب غلاء الأسعار، والله أعلم. رؤية ردة الخبز في منام الفتاة العزباء علامة على الحظ السيء وقلة الأموال في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. حلم الرجل بردة الخبز في المنام علامة على المتاعب والهموم الذي يعاني منها صاحب الرؤيا فترة من الوقت، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة ردة الخبز في المنام علامة على شدة الفقر والحاجة إلى الأموال، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. تدل رؤية الخبز في التنور في المنام علامة على الخير القادمين لصاحب الرؤيا. التنور هو الفرن القديم أو المحمى يعني بلغة الفلاحين عندنا. حلم الخبز داخل التنور في المنام إشارة على الأفراح القادمة والبركة في الحياة لصاحب الرؤيا، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشاب الأعزب أنه يقوم بأخذ الخبز من التنور علامة على الزواج الأيام القادمة من فتاة حسنة وجميلة، والله أعلى وأعلم. حلم الخبز داخل التنور أو الفرن القديم علامة على التخلص من الحياة البائسة البادئية التي كانت توجد في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة أنها تأكل الخبز في المنام تكون إشارة على الخير والرزق الذي تحصل عليه الأيام القادمة. رؤية الحامل أنها تقوم بتحضير وتناول الخبز علامة على ولادتها السهلة بإذن الله تبارك وتعالى. حلم الفتاة العزباء أنها تقوم بتناول الخبز في المنام إشارة على طيبة قلبها وسمعتها الحسنة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه يقوم بأكل الخبز في المنام علامة على الرزق الواسع القادم له في الحياة، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أن الثلاجة مليئة بالخبز علامة على الخير القادم لها هي ولزوجها القادم، والله أعلم. حلم المرأة المتزوجة وجود الكثير من الخبز داخل الثلاجة علامة على صلاح الأحوال بينها وبين زوجها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة وجود كثير من الخبز داخل الثلاجة علامة على صلاح الأحوال بينها وبين زوجها، والله أعلم. إذا رأت المرأة الحامل الخبز داخل الثلاجة وكان كثير وجميل علامة على الصحة الجيدة لها في الحياة، والله أعلى وأعلم. رؤية الرجل وجود خبز كثير داخل الثلاجة علامة على المال الحلال الذي يكتسبه الأيام القادمة. من يرى في المنام الخبز المبلل بالماء علامة على معاناة صاحب الرؤيا بسبب اضطرابات في الحياة، والله أعلم. رؤية الخبز المبلل بالماء في المنام علامة على تغيير أحوال المعيشة الأيام القادمة للأسوأ. دي لو كان الخبز مبلل بالماء ووحش، إنما لو كان حلو وبطبيعته علامة أن الحياة الأيام القادمة هتكون أفضل بإذن الله، والله أعلى وأعلم.
من يرى في المنام أنه يمشي على الخبز المبلل بالماء علامة أن صاحب الرؤيا سيء جدا في التصرف ولا يجد اختيارات غير ذلك في الحياة والله أعلم. حلم المشي على الخبز في المنام سقط معلش. تريد إنهاء استمر الإنهاء الآن؟ لا مش هو اللي بتاعه، هو اللي وقع بس. حلم المشي على الخبز في المنام والله أعلى وأعلم دليل على نجاح صاحب الرؤيا إن كان يمشي على الخبز وهو لا يقصد أن يهين الخبز. رؤية الرجل نفاذ الخبز على المائدة في المنام علامة عن انقطاع الرزق وتركه للعمل والله أعلى وأعلم. رؤية انتهاء الخبز في المنام علامة على سوء المعيشة وتعثر الأحوال المادية والله أعلى وأعلم. حلم أكل الخبز حتى نفاذ كمية الخبز علامة على اقتراب موت الشخص والله أعلى وأعلم. رؤية إعطاء وكسر الخبز في المنام علامة على اللي يشوف كذلك اللي هو الخبز يعني بيتكسر منه علامة اللي هو عايش لوحده في معاناة كبيرة يعني في الحياة والله أعلم. من يرى في المنام أن هناك خبز داخل المراحيض علامة أنه يتحلى بالصبر كثيرا في الحياة والله أعلم. حلم وجود خبز داخل المراحيض في المنام علامة على مرور صاحب الرؤيا بالكثير من الأشياء الغير جيدة في الحياة والله أعلم. رؤية المتزوجة أن هناك خبز ملقى في المراحيض علامة على الاضطرابات التي توجد في حياتها بشكل كبير والله أعلم. حلم وجود خبز في المراحيض في المنام علامة على الأشياء الغير محمودة التي تضر صاحب الرؤيا الأيام القادمة. من يرى في المنام أن هناك خبز محروق علامة على معاناة صاحب الرؤيا بسبب اضطرابات في الحياة كثيرة. حلم المرأة المتزوجة أن هناك خبز محروق في المنام علامة على أحداث تشغل بالها هذه الأيام. رؤية الرجل وجود خبز محروق في المنام تكون إشارة على معاناته الشديدة من الأمور الصعبة في الحياة والله أعلى وأعلم. تدل رؤية الخبز المحروق في المنام بشكل عام على الأشياء الغير جيدة التي تحدث في حياة صاحب الرؤيا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والبس شغال ولا اتقطع ولا لا؟ شغال، هو بس التليفون كان وقع مني معلش. اما نبقى بس نشوف له قاعدة بإذن الله الأيام القادمة. بس هو كده هو أظن كده إيه رجع بلدي يا رب. اظبطه ازاي هات المنطقون ده؟ استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله. نسأل الله السلامة والعافية. والله الهدوم برضو حلوة، الهدوم برضو كويس. هلا كده ثبت، كده ثبت. عزباء حلمت أن في رأس قمل كثير وقتلته وفيه دم. يبقى كان في مشاكل في حياتك، وبمجرد انت قتلت النمل دي يبقى المشاكل هتنتهي بإذن الله. إما بقى في عملك، يعني كان في مشاكل ما في حياتك.